خوتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واحد الخبر عاجل ومهم جدا بالنسبة للحراقه اللي فاتوا من روسيا لفنلندا. واحد الخبر عاجل، غادي نقول لكم الخبر العاجل عن المهاجرين اللي فاتوا عبر روسيا لفنلندا. واش قبلوهم؟ واش ما قبلوهمش؟ واش عطاوهم اللجوء؟ واش ما عطاوهمش اللجوء؟ واش عطاوهم الاقامة ولا ما عطاوهمش الاقامه؟ وشكون هما اللي عطاوهم الاقامه؟ 10 ديال الاشخاص اللي عطاوهم الاقامه. شكون هاد ال10 نتاع الناس؟ خليكم معايا، كملوا الفيديو وتقعد. ايوا، راه عطاو l'ordre للعسكر، الجدارميه، الحرس الحدود فنلندا، عطاوهم l'ordre باش هما يردوا المهاجرين. يعني بالتعرابيت، مي غادي تجي تدخل، هما غادي يدفعوا لك طلب اللجوء تما. الا شاف داك حرس الحدود غير شوية وشك فيك ولا ما رشقتلوش عليك ولا تعنصر عليك ولا كرهك، شافك وكرهك، ما قبلكش، يردك. من حقه يردك قانونيا. هذه خسروها، في هذه خسروها، هذه ضيعوها يعني من الحدود. ما شقاش عاد تمشي تدخل نتايا طالب فنلندا وتغرب عاد تدفع طلب اللجوء. لا، من تما، من الحدود غادي تدفع طلب اللجوء وما غاديش يخليك تفوت. اللي رشقتلو عليه غادي يشدو ال dossier ويفوتو، اللي ما شقتلوش عليه يقول له برا اعطيها. الناس اللي دفعت طلب ديال اللجوء وخرج لها الرفض، ما عطاوهاش، هز ربوجك وعطيها ولا دير الاستئناف. الا تقدر دير الاستئناف gratuit، يدفع في المحكمة ديال. الا ما تقدرش وما غاديش يعطيوك، ما غادي تخسر غير فلوسك، ولا عطيها. ولا ما عندكش الفلوس، غير عطيها. نزل اخويا خوي فنلندا. الا بقيت في فنلندا غادي يردوك، الا بقيت في فنلندا غادي يردوك. الا خرج لك طلب رفض طلب اللجوء وبقيت في فنلندا غادي يردوك، غادي يردوك لروسيا. غادي تجي تدخل لروسيا، روسيا ما غاديش يخليوك تدخل وغادي تبقى بين دين تلك المنطقة وبين الحدود وبين الحاجز. كاين حاجزين، كاين واحد المنطقة معزولة، هنا روسيا وهنا فنلندا، وهنا في الوسط كاين واحد المنطقة معزولة، ما انت نتاع فنلندا، ما تابع الفنلندا، ما تابع الروسيا، ما تابع الفنلندا، ما تابع الروسيا. تبقى تما، تخرج من فنلندا يديوك لديك المنطقة. في ديك المنطقة تبغي تدخل لروسيا، روسيا يقولوا لك ارى ال passeport او ارى الفيزا. تبغي تولي لفنلندا، فنلندا يرفضوك، يقولوا لك رفضنا لك اللجوء، ولي ولا ردوك لبلادك. alors خمم، لا راك في فنلندا روح نزل حبيبي لاسبانيا، لايطاليا، البلجيكا، تما ما يهضروش مع الحراقه. اما فنلندا راها مزيره وراها غادي ترد الحراقه، كيما راه صاري بريطانيا. بريطانيا راه دايرة واحد ال système، كاع الحراقه غادي تردهم لرواندا. رواندا واحد الدولة افريقيه، رواندا واحد الدولة كتقع في افريقيا، غادي كاع يردوا الحراقه الرواندا. واش فهمتوني؟ غادي يردوك صحه، غادي يردوك صحه. تغمض عينيك يجيبوا لك عصير تشربو، تغمض عينيك، تحل عينيك، تلقى راسك في افريقيا، في رواندا. alors خدموا عقلكم اخوتي. الناس راها من فرنسا كتحرك كتمشي لبريطانيا، من فرنسا كتحرق لينا. فرنسا ما كان لا خدمة لا والو، كان غير chômeur، ما كان حتى شي حاجة في فرنسا. الناس راه تبات في الشارع. الناس راها تحرق من فرنسا لبريطانيا، ومن بريطانيا راهم يشدوهم، راهم يردوهم من رواندا. اللي قبلوا له طلب اللجوء راه يجلس، اللي ما قبلولوش طلب اللجوء يردوه، يصيفطوه. هادشي اللي نقول لكم. المهم خوتي، الاخبار في راسكم، باش اللي بغى يجي وبغى يضرب خاصو يبحث ويضرب مزيان، تخميم 100 تخميمه وتخميمه ولا ضربه بالمقص. ما تجيش اخويا غير تجي زاطم، ما تجيش غير تجي زاطم. الحرقة نتاع روسيا وفنلندا راه ماشي هي الحرقة ديال تركيا واليونان ولا تركيا وبلغاريا، غير باش تعرف هذه القضيه. الحرقة هنايا راه صعيبة وبزاف بزاف، و surtout في هذه الوقيته ديال الحرب. راه شافوك في ضارب الغابات وكذا، ما مشيتش ضربت على المعابر، راه غادي يعتقدوك بانك جاسوس وراه غادي يتيرو فيك القناصه. راه كاين القناصه، راه في اليونان وكانوا يتيرو، راه هنايا راه ال double. يلا خوتي، باش من العشاء ما يبردليش، تحياتي، تهلاو ليا في راسكم، وديما تالي طفي الضوء وربي يسهل عليكم كاملين. ما تنساوش اخوتي like و dislike، like و dislike، ديروا like و dislike، واللي بغى يشترك يشترك، اللي مبغاش يشترك مرحبا. وكتب التعليق نتاعك وانتقد، ولكن في اسلوب محترم. يلا تحياتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هيا peace and love.